ها هلو. الشاب العراقي مثل اي شاب على الكوكب، اذا عنده موهبة يتابع الفنانين والمؤثرين، ولما يتابعهم يلقاهم كلهم يتبجبجون والله ما عندنا بيوت، اجورنا قليلة. يتابع ويشوف حال الفنان العراقي مثل الخباز، لا هو سلق ولا هو كرار. هنا تزهق روحه الشاب العراقي ويضرب موهبته بالحذاء، قرر يتمشى يلقى له بوستر مال مسرحية وهو سامع من اهله المسرح فن ورسالة، فيقرر يطب حتى يشوف هذه الرسالة، ومن يطب يجن الحديثات يتمرقصن ويتطافر بوجه السيليكون، وبينما هو صافن بهذا الرقص اللي مال ملاهي بصراحة وصافن بالرسالة ويدور عليها، تجي 9000 نكتة قديمة وما بيها أي معنى. هنا يقوم الشاب العراقي خسران فلوس التذكرة وقايم عنده شغلة واحدة وخيالاته عنده، ويرجع يقلب بالجهاز ويلقى برامج نزار وعيسى وغيرهم يسألون أسئلة سخيفة للضيف واللي تقلل من قدره، وأسئلة كلها إيحاءات وهابطة. هنا تلعب روحه كلش، يطب على التيك توك ويقلب بيه ويلقى مشاهير التيك توك السخيفين اللي صعدوا بكلمة واحدة، أو واحد صاعد لين كفر، أو واحد متجاوز على الذات الإلهية، أو واحد يسوي بثوث ويسخف بروح. هنا يشوفها كلها مؤثرة فيقرر يقلدهم. يقلدهم ليش لا؟ يقلدهم لأن هو ما عنده مصدر دخل محترم، ما عنده موهبة تعيش، لأن مثل ما شاف الموهبة الذلة ما تعيش، يقلدهم. وهنا كثر عندنا المحتوى الهابط. المحتوى الحلو ما يصعد بكل بساطة، لأن جمهور غبي، حشا ما أقول بوجهكم، جمهور غبي وبعقليات أطفال، يشلب بكلمة واحدة وينشرها بكل المقاطع، بالتيك توك، باليوتيوب، بكل مكان، بالفيسبوك. فيسبوك خوب يراد له 600 حلقة، مجتمع garbage إلى درجة. هنا يتابع المشاهير وذول المقدمين نفسيتهم جايبين المشاهير مال التيك توك والمشاهير ال garbage اللي صعدوا بكلمة واحدة، أو جاي يسوون بث، يسخفون بنفسهم ويصعدوهم للناس، يبينون للناس انهم مؤثرين، ويجون بعدين يسوون عليهم القاء قبض. المحتوى الهابط، وين المحتوى الهابط؟ ما هو المحتوى الهابط دعمت الحكومة، دعم التلفزيون، صعد للناس على انهم ناس مؤثرين. هو هذا المحتوى الهابط بكل بساطة. انت ما دعمت لا زراعة، لا شيء، انت وصلت الشاب العراقي خليته يبث، يستجدي قوته، لان ما عنده شغل، ما عنده شغل، اغلب الناس ما عنده شغل. وشغله ثانيه، ترى اليوتيوب العراقي اذا ما سخف بي وسوى مقاطع هواي ما تجيب فلوس صراحة، والله العظيم. احكي لكم يا صراحة، على كل نص مليون مشاهدة $4. فالحكومة والفنانين المؤثرين اللي انسحبوا من المنصات وطبوا للتيك توك، طبوا للتيك توك، ومن يجي رمضان تلقى 9000 عمل. نفسية الفنان يفتر، حتى لو دور صامت، دور ذليل بي، دور مجدي، دور كومبارس، أي دور حتى ينمو. الهابط اندعم من الفنانين، تمام، واندعم من المؤثرين اللي هم مقدمين البرامج، واندعم من الحكومة، واندعم من التلفزيون. فهسه مو صحيتوا على زمانكم، والله لا ينشال فلان ولو ينشال علان. احنا صعدنا المحتوى الهابط، احنا المحتوى الحلو ما نتابعه، ما نصعده بكل بساطة. لو نصعد المحتوى الحلو الناس تسوي محتوى حلو. خلص الفيديو بعد، شو تريد بعد؟ خلص الفيديو، يلا اشترك، اشترك، يلا يلا، منتظرك من لما تشترك، اشترك يلا.